سلام حبوباتي، سميراتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في هاد la vidéo تاع اليوم. حبيباتي، راح نبارطاجي معاكم حقيبة ليلة العمر. صراحة البنات كنت مترددة باش اني ندير لكم هاد la vidéo، كنت راح نبارطاجي معاكم غير في الانستغرام، بصح قلت يعني كاين بنات ما عندهمش انستغرام، نبارطاجي معاكم تاني هنايا في اليوتيوب بما انه يتابعوني بزاف عرايس. donc نقول لك حبيبتي، هاد la vidéo spécialement ليك. Sinon حبوبات، حبيت نقول لكم سمحوا لي على la voix تاعي parce que راني مقريبيه، راني حالتي حاله. هذا ما كان. Sinon بلا ما نطول عليكم بزاف، نبداو tout de suite مع la vidéo. Alors البنات، الحاجة الاولانية اللي حبيت نقولها لكم انه كاين عرايس يعني راح يفوتوا ليلتهم في اوتيل، وكاين اللي رايحين لدارهم. صافي، يعني تختلف بين صوالح اللي تحتاجهم وصوالح اللي ما تحتاجوهمش. Donc البنات، انا في هاد la vidéo راح نمدلك على حسب تجربتي الشخصية واش هما صوالح اللي تحتاجيهم وصوالح اللي ما تحتاجيهمش. Donc حبيبتي، الحاجة الاولانية اللي تحتاجيها انك تحتاجي la valise، يعني تكون moyenne، ماشي صغيرة وماشي كبيرة. تاني تحتاجي الدفتر العائلي. بالنسبة للبنات اللي راهم رايحين الاوتيل، لازم تدوه البنات، بالك وتنسوه مع la carte تاعكم. وتاني وصو يعني الزوج تاعكم تاني ما ينساهمش، parce que البنات الا كنتم ما راحش تدوهم ما راحش يخلوكم تدخلوا، حتى لو كان تكون يعني تي لابسه la robe ولا تكونوا بال cortège ما راحش يدخلوكم. الحاجة ال deuxième اللي نحتاجوها، نحتاجو تاني القران ولا المصحف الكريم. على بالي البنات ما راحش تقراو فيه، مدوه وخلوه فوق la table de nuit، حاجة مليحة. تاني نحتاجو زربيه تاع الصلاة مع الطقم يعني تاعو. انا البنات ما نعتهولكمش parce que يعني غسلتو، c'est pour ça. ثاني تقدروا تدو تاع الزوج تاعكم. المهم تاني واش نحتاجو حبيباتي؟ نحتاجو سربيطه تكون صغيرة. انا ديت هذه البنات اللي جاية في ال blanc، بزاف شابه. Déjà البنات كنت بارطاجيت معكم يعني صوالحي ولا جهازي، راهي كامل كامل في la chaîne. اللي راهي حابة تشوف حاجة ولا تدخل la chaîne تلقى كلشي. Donc كما قلت لكم البنات، تقدروا تاني تدو سربيطه كبيرة الا كان موالفه تستخدم يعني سربيطه كبيرة. انا البنات ما نحبهاش، نستعمل غير صغيرة برك. هايكم البنات، هذه اللي gris جاية كبيرة. المهم انا مديت لكم امثلة وانتم دو واش يريحكم ولا صوالح اللي موالفين تستعملوهم. تاني حبوباتي واش نحتاجو؟ نحتاجو تاني la nuisette. شوفوا البنات، انا كنت ديت يعني la nuisette، ما كنتش ديت هذوك des habits ولا ما نعرفش واش اسمهم. المهم parce que اول حاجة ما عجبونيش، ماشي شابين، en plus راهم غاليين، وتاني يعني بعد الزواج ما راحش تستعملوهم. Donc انا كنت شريت هذه البنات، جاية simple وبزاف شابه، كنت شريتها واقيلا 150 ولا 140. المهم لبستها بزاف بزاف هايلة كما في la photo. يعني déjà كنت بارطاجيت معكم في la vidéo تاع جهازي، وكنت لبست البنات فوقها هاد الكيمينو هذا. البنات كنت شريتو simple، انا برك كنت يعني درت له ال brodé من اللورا، كنت درت له هذاك التاج. المهم هالكم كيف داير. هذا كنت شريتو البنات من عند ليزا لانجري، كنت شريتو واقيلا 90,000 ولا 100,000. المهم هو ماشي طويل حتى لتحت وماشي قصير، يعني هاي لكم tissu تاعو ماشي يعني مليح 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 وماشي ما مليحش كامل. المهم تاني حبوبات واش نحتاجو؟ نحتاجو بليغة تكون يعني بهاد الشبشوب. انا بزاف نحب هذه البنات وبزاف confortable لبستها وبزاف شابه تاني في الرجلين. هذه حبيباتي كنت شريتها 60,000 من عند البازار تاع غرين normalement. C'est pas la peine البنات لبسوا هذوك les sabots اللي يجوا بال talon وهذاك الشبشوبه، مانيش عارفه وشنو. المهم لبسوا حاجة تكونوا à l'aise فيها وصاي. تاني واش نحتاجو؟ نحتاجو هادو من السرابت اللي يكونوا صغار. هادو من البنات هايلين هايلين، كثروا منهم في كي تكونوا تجهزوا parce que راح تستعملوهم بزاف. هادو ما حبوباتي تلقاو 3 حبات ب15,000، دوكا راهم طلعوا 25,000. المهم بدو زوج ولا 3. تاني البنات تحتاجوا بيجاما شورت، يعني بعد ما تفروا صوالحكم اكيد لبسوا بيجاما شورت. المهم نتوما على بالكم وعلاش، سواء تقدري تلبسي en satin ولا هديه تاع القطن. انا كنت لبست هديه البنات تاع القطن. المهم نتوما على بالكم واش تلبسوا. هذه حبيباتي كنت شريتها 60,000 من عند البازار، حاجة مغنيه. وهذيك البنات تاع الساطا كنت شريتها 100,000. Voilà هاي لكم كيف دايرة، بزاف شابه بزاف تعجبني. تاني حبوباتي واش تحتاجوا؟ دوكا نروحو لل cosmétique. Voilà دوكا حبوباتي cosmétique. شوفوا الحاجة اللي ننصحكم بها. انكم تشرو هذوك les boîtes اللي يكونوا صغار هكذا باش ما تدلكمش l'espace بزاف في la valise. انا البنات ما كنتش شريت عبالكم يعني صوالحي ما داروش في la valise، اسمحوا لي على la voix تاعي. المهم اول حاجة نحتاجو شامبو الابخي تاعو، bien sûr تشرو على حساب واش راح ديروا شعركم، البروتين ولا الكيراتين. نحتاجو تاني السيروم تاع بروتيليس، هاد السيروم البنات هايل، بصح الشامبو الابخي صراحة ما عجبنيش وما ننصحكمش كامل تشروه. نحتاجو تاني le gel nettoyant تاع نيتروجينا، هذا البنات يعني ما نفعني ما ضرني عادي، donc شريتو 85,000. نحتاجو crème hydratation، هذه تاع نيفيا سوفت بزاف تعجبني. نحتاجو تاني le démaquillant تاع فينوس، هذا هايل يا البنات، en plus même pas 25,000، رخيص يعني واقيلا 23 ولا. نحتاجو gel douche هدايا تاع Le Petit Marseillais، ونحتاجو تاني صابون، يا اما تغسلوا ب le gel douche ولا اما بصابون هكذا البنات، باش ما ديروش يعني باش ما تخلطوش الروايح بزاف le corps تاعكم، فهمتوني. المهم ديروا حاجة اللي تكون ريحتها حنينه وماشي قاصحة. تاني نحتاجو stick مع déodorant، هذه البنات déodorant غير كما شريتها تاع لوف ريحتها هايلة. تاني البنات ديروا la brume ولا le parfum، يعني ما ديروهمش للزوج هكذا باش ما تكثروش الروايح. انا البنات هاد la brume يعني كنت عطرت بها فراشي هايلة ريحتها، كنت شريتها وقيله 70,000. بالنسبة للفم واش نحتاجو؟ نحتاجو dentifrice bien sûr، نحتاجو brosse à dents، نحتاجو le bain de bouche. هذا البنات ال bleu ريحته كان ماشي مليحة، ريحته جاية قاصحة ما ننصحكمش به. ونحتاجو تاني هذاك المعطر. بالنسبة ل gel intime نحتاجو تاني واحد bien sûr. انا عندي هادو الزوج حبيت نعطيلكم، هدايا تستعملوه 3 خطرات في الاسبوع، هذاك ال deuxième يعني كل يوم. ريحته عادية حنينه. تاني نحتاجو مشطه المهم، ونحتاجو تاني vernis هذه باش تحطوه يعني في الصبيحه تاعكم. هادو هما الالوان الزوج بزاف نحبهم، la marque تاع كوكين هايلين البنات les vernis تاعها. دوكا البنات بالنسبة للمكياج واش ندو معانا؟ انت راكي عارفه واش راح تدي. الا كنتي رايحة تماكي يعني في الصبيحه يعني عند الحفافه، c'est pas la peine تكثري، يعني دي غير شوية شوية. في الليلة البنات هذيك انا الميك اب تاعي ما كنتش نحيتو، parce que علاه؟ parce que صراحة البنات الميك اب اللي كان درتو ليه الحفافه بايرومي على بالكم on dirait filtre هايل هايل بزاف. برك نحيت les sourcils ونحيت تاني ال rouge à lèvres parce que كان يعني شوية chargé هكذا باش يعني نكون شوية يعني كما يقولون نكون naturelle. المهم donc كما قلت لكم حبوباتي، نتوما لا كان الميك اب تاعكم كان chargé نقصوا ولا نحيو عاودوا حاجة خفيفة، ولا كان يعني normal خلوه. المهم بالنسبة تاني la coiffe انا ما كنتش نحيتها صراحة البنات parce que ما عجبتنيش، mais في الصباح يعني نحيتها وغسلت شعري اكيد. تاني نحتاجو les protèges هادوما البنات باش نعطيو لكم مع الاول نسيت. نحتاجو تاني سيشوار باش نشفو شعرنا مع الصباح. الا كما قلت لكم البنات الا كنتو رايحين عند الحفافه ما تدو والو، ديو غير سيشوار برك، ولا كنتو ما راح تدو ما راحيش تروحوا عفوا، دو معاكم lisseur تاني هكذا باش تمشطوا تاني، تديو les accessoires تاع الشعر، les épingles، les chouchous. المهم نتوما راكم عارفين واش دو معاكم. بالنسبة للبنات هاد السيشوار تاع سوناشي هايل، ننصحكم البنات تدوه، عبالكم شحال سخون وشحال يجبد لكم الشعر bien. كنت شريتو واقيلا 370 ولا مانيش عارفه. ودوكا البنات راح نبارطاجي معاكم واش تلبس العروسة يعني في صبوحي تاعها. شوفوا البنات كل وحده وكيفاش، وكل وحده وعلى حسب العادات والتقاليد تاعها. حنا البنات في ولاية جيجل كل وحده تلبس واش يريحها. المهم donc البنات انا كنت لبست هذه la robe تاع اللي كنت صدرت بها هديه البنات، مانيش عارفه كيف نسمها. المهم جاية حوته على شكل حوته بزاف بزاف باهيه لبستها. هنا البنات ماهيش تبان parce que ماهيش portée، يعني ماشي حاجة كي تكون ملبوسه وحاجه تكون هكذا. l'essentiel راح نخلي لكم la photo تاعها اللي كنت خيطت عليها برك، هي كانت درتها بال brodé وانا كنت درتها هكذا. المهم حبيباتي هاي لكم كيف دايرة، مخدومة بهذا الشكل، جاية في ال blanc، blanc cassé. هذه البنات ما استقامتليش يعني بزاف غالية، يعني بالخياطه وبالدوازن تاعها كنت استقامت لي وقيله واحد 700 ولا 650 هكذاك. donc البنات في اليدين فيها هاد الشال يعني جاي طويل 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 بزاف، لبستوه هو اللي البنات اللي زاد النص. ولبست ثاني مع هادي la pochette اللي فيها double face، ولبست ثاني البنات مع هاد le talon اللي بزاف نموت عليه. هاولكم كيفاه داير هذا، déjà كنت بارطاجيت معكم الا كان شفيتو البنات نهار رحت عقدت به، كنت شريتو وقيله 500 وحاجه. المهم ولبست معها تاني البنات هاد la ceinture اللي كنت لبست معها الكراكو. هي البنات جاية في ال doré هذا جاي clair، بصح هي البنات راهي خرجت parce que علاه هذاك العقاقش اللي فيها شغل كي تكون تضرب فيها ضوله يعني تبدل la couleur تاعها. voilà حبوبات، هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبكم وان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. donc تهلاو في رواحكم والى فيديو لاحق ان شاء الله، مع السلامة.